السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، يا رب تكونوا بخير. النهاردة هنعمل قلقاس. طبعا القلقاس دي لازم تجيبي حباية واحدة لما تيجي تعمليها علشان تبقى السوا واحد. دي حاجة احنا كلنا عارفينها. طبعا انا جبتها طلعت 2 كيلو، فعشان قلت اشيل كيس في الفريزر وكيس واستعمل نصها، يعني اطبخها في ساعتها. طبعا انا قطعتها زي ما انتوا شايفين مكعبات كده، وبعد كده هنزل بيها بحوالي ليمونتين عليها عصورهم، وبعد كده هنزل بمية سخنة. وياريت يبقى المكعبات كلها متساوية عشان تبقى سوا واحد، بلاش مكعب كبير ومكعب صغير. طبعا بقى انا عصرت ليمونتين كبار، الليمون القضاليا ده اللي موجود في السوق كتير جدا يعني، ورخيص كمان. بعد كده هنزل بمية سخنة، وهسيبه حوالي كده 5 دقايق 7 دقايق بالكتير قوي. وبعد كده بقى ايه، بروح شطفاه كتير بمية ساقعة، وبعد كده احطه في المصفى. طبعا بقى انا جبت حزمة السلق اهو، بشيل بس الورق، ما باخدش الجذع ده كله يعني، او الساق ما باخدوش. طبعا احنا عارفين ليه، عشان احنا بنحمره كويس، وفي ناس بتخرطه، وفي ناس بتضربه في الخلاط. طبعا انا بحب طريقة زمان، طريقة ماما بصراحة. طبعا زي ما انتوا شايفين انا قطفت كله كده، وبقيت اسيب الساق كله او الجذع ده يعني بتاعها، يعني بتاع الورق. طبعا بقى بتغسليه طبعا كويس، ونشفته كويس قوي، يعني بقيت انشف ورقة ورقة يعني. وطبعا حزمة الكزبرة الخضراء برضو بتقطفيها برضو. دلوقتي بقى هعمل اللحمة للقلقاس. معلقة سمنة وسط يعني، على حوالي معلقتين زيت، وبعد كده هنزل باللحمة بقى. طبعا عندنا احنا بس 3 افراد بس اللي بيحبوا القلقاس، فعشان كنت عاملة حاجة تانية يعني، فما كنتش مكترة قوي يعني، عشان كده شلت كيس في الفريزر. طبعا بقى حمرت اللحمة زي ما انتوا شايفين، ونزلت بقى برشة فلفل اسود، ورشة توم بودرة، ورشة بصل بودرة، وفضلت بقى اقلب فيها شوية كده، يعني حوالي 7 دقايق كده. فضلت اديها تشويحة كده حلوة، وبعد كده نزلت بالمية المغلية. طبعا انا هسوي اللحمة سوا كامل، لان القلقاس ما بياخدش سوا يا جماعة خالص. ما ينفعش القلقاس يتهري، اخره 7 دقايق على النار في نظري انا، لان المية السخنة زي اللي سويته شوية يعني. طبعا بقى شطفته كتير جدا بمية ساقعة، وسبته يتصفى لحد ما المادة اللزجة دي كلها راحت منه. وطبعا بقى حطيته على فوطة نظيفة، علشان انا كنت محتاجة انه ينشف خالص، عشان الكيس اللي هشيله في الفريزر. هي بتوريكم ان المادة اللزجة راحت منه يعني. هحمر بقى السلق بعد ما نشفته كويس خالص، نشفته ورقة ورقة عشان يتحمر بسهولة معاكي. بتجيبي معلقة سمنة كده محترمة، معاها حوالي 3-4 معالق زيت، وهتحمري بقى السلق. بتنزلي بحبة حبة، ولما يتحمروا بروح مكوماهم على جنب وانزل بالباقي. هي طبعا القروبة اللي عندي هي اللي حمرته، عشان ليها طولة بال، عشان هي بتعشق القلقاس، فهي كانت حابة تتعلمه يعني. الورقة كل ما بتبقى ناشفة بتتحمر بسهولة.
طبعا هو هياخد منك وقت وجهد، لاني انا ما بحبش الطريقه اللي هو بنضربه في الخلاط وبعد كده بناخد التفل نحمره. الطعم ده بصراحه طعم الاصيل بتاع زمان، يعني ايام اجدادنا، يعني امهاتنا اتعلموا من اجدادنا يعني. طبعا بقى فضلت بقى تقلب فيه وتحمر، هي بصراحه حمصته تحميصه حلوه قوي قوي قوي. شايفين دولت حزمتين سلق. بعد كده بقى هتروح مكوماهم على جنب علشان يفضل دافي يعني سخن يعني. بعد كده بقى الكزبرة مش هتاخد معاكي وقت برضو، بتفضلي برضو تقلبي فيها كتير. وطبعا مجهزة انتي راس توم مفرومة ناعمة خالص عشان ما تاخدش منك برضو وقت يعني على النار يعني. وبرضو هتحمص حزمة الكزبرة زي ما انتوا شايفين برضو مقطفينها ازاي. طبعا هي بتتعب شوية العملية دي، بس صدقوني والله طعمه جميل قوي. طبعا هي اتحمصت معايا خلاص اهو، يعني دقيقة كده وخلاص بقى هتحط بقى التوم. هنزل بالتوم وخلاص. ادي التوم اهو، وقلبت بقى تقليبة مع بعض. وبعد كده بقى ايه خلاص بقى دي رشة سكر. عندك بقى هون ألمونيا، هون حديد، هون جرانيت. هتعملي بقى هتطحنيهم في قلب الهون بقى. هيبقى ناعم وخطير، طعم وريحة ولون هيعجبكم قوي بصراحة. هي اللي عملته علشان هي بتحبه قوي فقالت اتعلمه يعني. طبعا هو كان سهل معاها، ناعم معاها بسهولة عشان هي حمصته كويس جدا. طبعا بقى القلقاس بقى بحاول انشفه خالص، اللي انا الكيس اللي انا هحطه في الفريزر. او بصوا قسمته بالظبط، يعني كل عملت كيلو في كيلو يعني يعتبر مثلا. طبعا لما اللحمة استوت نزلت بالقلقاس حوالي 7 دقايق بالظبط. القلقاس ما خدش سوا. مكعبين مرقة. بعد كده بقى هننزل بالسلق زي ما انتوا شايفين. حوالي يعني ما فيش 3 دقايق بالظبط، يغلي غلوتين 3 وخلاص، لان السلق طبعا متحمر والتومة متحمرة واخد حقه كويس قوي. طبعا انا حبيت اعمله بطريقة زمان بصراحة، اللي انا اتعودت عليها يعني. خلاص استوى، هو القلقاس اخره 7 دقايق على النار، ما يكملش 10 دقايق. وده شكله بعد ما خلص. ادي الكيس اللي هنحطه في الفريزر، هنحطه على طول في الشوربة لما نعمله. وادي القلقاس بعد ما اتطبخ. يا رب يعجبكم بقى. اذا عجبكم الفيديو بقى لايك وشير، واللي ما اشتركش في القناة يشترك. والسلام عليكم ورحمة الله.